السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. مرحبا بكم في القناة ديالي. كما تعرفوا القناة ديالي فيها وصفات سهلة بسيطة واقتصادية وفي متناول الجميع. اليوم غادي نقدم لكم وصفة ديال تحلية مناسبة واقتصادية فيها مكونات سهلة ويعني في متناول الجميع اللي موجودين في المنزل. فيها جوج طبقات، طبقة ديال الشوكولا وطبقه ديال الكراميل. والمذاق ما غاديش نقول لكم، انا غادي نقول لكم بنين، ولكن نخليكم تجربوها وتردوا عليا الاخبار في التعاليق. وتنتمنى هذه الوصفه هذه تعجبكم. غادي نبداو ان شاء الله المقادير وطريقه ديال الوصفه على بركه الله. هنا شعلت نار خفيفه، غادي نحط عليها كاسرونه. بالنسبه لهاد الكاسرونه هذه غادي نحط عليها 2 معالق ديال سنيده كبار. بالنسبه للسنيده هذه ما ديك ضروري تكون النار هاديه، غادي نخليوها تكراميليزا بشويه بشويه، حيت الا جهدتي النار غادي تحرق وما غاديش تعطيك هذاك الكراميل اللي بغيتي. غادي نحركها شويه ما تبدا تسخن، وغادي نخليه وهو بشويه بشويه هذاك السكر تيبدا يذوب وتبدا يطلق هذاك السيرو ديالو، تبدا يتكراميليزا هي بوحدو، وضروري نردو معاها البال. هنا هانتوما تتشوفوا انها بدات تذوب سنيده، ها هي بدات تتعصينا هذاك الكراميل ديالها. تنبداو نحركو، واكيد تنأكد ان البوطه تكون مهيله. تنستمر في التحريك حتى تنحصل على داك اللون الذهبي اللي بغيت. هنا شتي اللون كي ولا ذهبي زوين، الريحه ديالو زوينه وما محروقش. من بعد المرحله الثانيه في طبقه الكراميل تنضيفوا كاس بارد ديال الحليب. عندني الكاس الاول وتنضيف الكاس الثاني. اكيد هذاك السكر غادي يجمد، غادي تحسوا به ولا محجر باش غادي يبداو تحركوا، ولكن مع السخونيه ديال الحليب غادي يبدا يسخن وغادي يبدا يذوب. واكيد مع التحرك، ما حيت كي تتحركي وتبدا هذاك اللون ديال الحليب تيتبدل، والريحه تعطيك ديال الكراميل واحد الريحه زوينه. تستمري في التحريك، تنبقاو نحركو حتى تيذوب هذاك السكر كامل. من بعد تنضيفوا معلقه ديال المايزينا. ممكن تضيفي الا بغيتي تضيفي شويه، انا هنا درت معلقه وشويه ديال المايزينا باش يشد ليا مزيان، ولا حسب الاختيار ديالكم. وتنبقى نحرك. هنا غادي نستعن بملعقه خشبيه من الاحسن، انا تنفضل نخدم بالخشب. تنبقى نحرك بها باش هذوك الكويرات ديال النشا يتحيدوا كاملين يذوبوا. هنا ها هي شفتوا كيفاش بدات تخطر عندنا الخليط، بدا تعقد. نبقى تحرك ما تزقاوش منه. خاصكم تبقاو تحركوا في هذه الوصفه هذه. علاش؟ حيت الا وقفتي عادي يتجمع، عادي يولي عندك حبيبات وعادي يتعجن وما عادش يعطيك هذاك القوام اللي بغيتي. انا غادي نوريكم شتي القوام كي داير زوين خاتر ورطب، ما فيه كويره وحده. تنطفوا عليه العافيه وعادي نوجد هاد الكويسات هادو عندي ديال اليوغورت عادي غسلتهم نقيتهم تنستعملهم زوينين، يتحملوا الحراره ومناسبين. غادي نعمر تقريبا نص ديالهم، غادي نعمر بواحد. هاد الكميه اللي درت انا على ما غادي تشوفوا راه قليله، يعني ماشي كميه كبيره. نتوما على حسب قد ما زدتوا. بحال دابا انا 2 كيسان ديال الحليب درت فيهم معلقه ديال وشويه ديال المايزينا، زدتوا 2 كيسان راه غادي تزيدوا معلقه اخرى، زدتوا 6 الكيسان راه غادي ديروا معلقه اخرى. قد ما زدتي الحليب زيدي مايزينا. المهم هاني عمرتهم ونخليهم يبردوا. دابا غادي ننتقلوا للوصفه الثانيه، يعني الطبقه الثانيه ديال الشوكولات. هنا الكاسرونه ثاني على نار هاديه غادي ندير تقريبا 2 كيسان ونصف ديال الحليب بارد بطبيعه الحال. عادي نخليوه يدفى شويه، وعادي نضيفوا عليه السكر 2 معالق ديال السكر. من بعد عادي نضيفوا عليهم الكاكاو. هنا الكاكاو شوكولا، يعني ممكن تستعملوا هذا اللي تنستعمل انا، ممكن تستعملوا هذاك الكاوكاو الاسود على حسب نتيا المذاق القوه ديال الشوكولاط اللي بغيتي. تنبدا نحرك
تنحرك اكيد باش هادوك الكويرات يتحيدوا كاملين. نحرك مزيان، من بعد تنضيف مايزينا. هنا ضفت معلقه ديال مايزينا وشي شويه. انا مايزينا راه كل واحد كيفاش تيبغي التماسك ديال هذيك التحليه ديالو. انا هنا عندي العبار راه كيما قلت لكم في الاول، قد ما زدتي الحليب قد ما زيدي مايزينا معاه معلقه، يعني 2 كيسان الحليب بمعلقه ديال مايزينا. تنستمر في التحريك هنا بطبيعه الحال تادي تماسك عندي هذا الخليط هذا. تتبداو تحسوا به انه بدا تيعقد، يعني التحريكه ديالو تبدا ثقيله. هنا انتم كما تشوفوا بدا تيعقد، ولكن غنبقى نحرك تيزيد يعقد شويه. تحسي به انه المعلقه تتحرك فيه شويه ثقيله، وتبدا واحد الملمس كيدير رطيب وفيه واحد اللمعه زوينه. هنا من بعد ما اختار غادي نطفي البوطه، وهزيت هادو جبتهم من المجمد اكيد بردوا تماسكوا. غادي نضيف عليهم الطبقه الثانيه ديال الشوكولاط. هنا غادي نبدا نعمر عليهم حتى الفوق بشويه سخونه. غادي نضيف بشويه بواحد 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 تنسالي الكميه اللي عندي. وهنا كما تتشوفوا كملنا التعمار ديال الكويسات كاملين بهذيك الكميه ديال الشوكولات كلهم كملناهم. وغادي نحطوهم يبردوا حتى هما تيتماسكوا وغنزوقهم من بعد. هنا بعد ما برد عندنا الخليط، شوفوا كيخرج متماسك وزوين. زوقته بشويه ديال الشوكولاط بيض والفيرميسيل من الفوق وشويه ديال الكراميل سائل، تيجيو لذاذ اكثر الا كانوا باردين. المهم بالصحه والراحه.